بسم الله والصلاة على رسول الله. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديال اليوم إن شاء الله هو الطريقة كيفاش تركبوا المرمى ديال الجوهر في الجلابة. واحد الطريقة اللي سهلة وفيها تقنيات جد مهمة، ربما هاد التقنيات تقدروا ما تلقاوهمش بلايص اخرين. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم جميع التقنيات اللي غادي تحتاجوهم وجميع الاخطاء اللي غادي تقدروا توقعوا فيهم باش تفاداوهم، باش كتجي هاد المرمى ديال الجوهر هي اللي غالبه، لان حنا ما عندناش هنا الراندا، يعني جلابه ديال الراندا، عندنا مرمى ديال الجوهر، هاد العقيق المهرس. غادي نوريكم تقنيات جد مهمة، كنتمنى انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، لان جميع المراحل درتها لكم، والفيديو مليء بالتقنيات وبالطرق اللي جد مهمة، وفرجه ممتعة اخواتي. بالنسبة لهنا البنات، انا قطعت كما سبق وريتكم انني عبرت هاد الفتحة هادي وخليت بحساب l'ourlet. انا قطعت، ودائما كنقول لكم انا ما تنبغيش نقطع، يعني كنخلي الثوب كاين لداخل وكنحاول نفينيه مع القب بالضريس، وهذا كيجي زوين كيعطي واحد الجمالية. ولكن ماشي انا اللي فصلت هاد الجلابه، الاخت اللي فصلاتها، يعني الطريقة باش قورات التقويره ديال ال col او ديال العنق ماشي هي التقويره اللي كندير انا كنخلي بحساب باش كنجمعها مع القب، فهي ما خلاتهاش. الا خليتها ما غاديش تجي مزيانه، غتجي عيبه وغيجي داكشي باين ملاقي وداكشي. فانا اضطريت انني نقطع كما سبق وقلت لكم، عبرت وخليت سنتيم ديال l'ourlet اولا سنتيم ونص اولا كل واحد على حساب، لان باقي غيتلاقى مع القب. وقطعت على اساس انها تتقطع، انا ما غتبقاش هكا كبيرة، يعني غادي نقص منها وغادي نفينيها مزيان بالطريس حتى هي، لان الطريس غيكون داير على هاد الخدمة كاملة، وغادي نوريها لكم ان شاء الله. اذا ها نتوما كتشوفوا هذه هي القلبه اللي كتجي هنايا، ها هي هذه هي ديال الفتحة. هانتوما كتشوفوا واخا قطعت التقطيعه هنا هي مدرقه بزاف، البنات ما كيعرفوش يجيبوها يعني مع القياس فين غادي يطلعوا هذه الفتحة فين غتكون، كيخليوها هنا. فبالتالي ملي كتتنى الجلابه كتبقى الحال ما هكا، كتبقى باينة هكا، كتبقى هذه باينة. فاذا الطريقة باش غادي تحطوها الحطه، فهانتوما كتشوفوا بان هذه الفتحة هذه فانا طلعتها، هبطتها شوية على الجهة فين كاينه هنايا، شفتوها الفتحة عندي هنا وها هي التقطيعه عندي هنا، يعني كنهبطها شوية باش كتبقى هاد التقطيعه طالعه، باش ملي كنقلب بحال ما هكا كتجيش باينة نهائيا. واخا كاع ما نفيناش بالطريس ما كتبانش، ولكن غادي نفينها انا باش غتجي مزيانه ان شاء الله. هنا عاوتاني البنات راه خليت واحد شوية هنا، كاين اللي ما كيخليش هادي وكيجمع هادي مع القب كتجي عيبه، فانا خليت هاد شوية باش ملي غندير لها هكا غنجي نفينا مع القب وغتجي خدمة مزيانه وخدمه نقية ان شاء الله. كاع هادشي غتشوفوه معايا. اذا غنجي هنا للملاقيه، هاد الملاقيه اللي لقيت هنا بزاف اللي كنشوفهم انا كيلاقيو هاد المرمى ديال العقيق كيلاقيوها بالملاقيه ديال الغرزه اولا ديال جوج غرزات، فكيبانوا هذا هنا كتبان بحال الراندا وهنا بحال الراندا، فبالتالي كيخسروا الجمالية ديال هاد المرمى. انا باش تبقى هاد المرمى هادي، لان صح مولاتها بغات هاد الزواقه هادي زعما باش تبقى معروفة بان ديال المرمى الجوهر وتبان زوينة وهذا، فانا درت لها واحد الملاقيه، هانتوما كتشوفوا راه ما بيناش نهائيا، ومع ذلك مولاتها راه بغات فيها الطريس في الجناب. كلشي هذا الشيء غنخدمو معكم ان شاء الله. واحد المسالة البنات، اذا هنا الا لاحظتوا هنا راه الخدمة مقلوبة على هنا، علاش؟ لان هنا كيتقلب. اذا هنا فين غنخدمو؟ هنا راه خدمتو انا على الكفة ديال الثوب، هاد الفتحة هادي خدمتها على الكفة ديال الثوب، ها نتوما كتشوفوا الخدمة هي اللي غاده على الكفة. علاش؟ لان ملي غنقلبوا هاد القلبه باش غيجي هاد الوجه مع هاد الوجه تاع الخدمة، كنهضر لكم على الخدمة، خدمة هاد الوجه مع هاد الوجه. صافي البنات، يعني هاد النص كتخدموه مقلوب على الظهر ديال الثوب اولا القفه ديال الثوب، ومن بعد هذا كيتخدم على الوجه ديال الثوب. اذا هاد الطرف خدمناه بوحدو، هاد الطرف خدمناه بوحدو. دابا غادي نوريكم الطريقة كيفاش جمعت، وملي غادي نوصل لهنا لان انا غادا هكا طول غادي نوريكم كيفاش غادي نقطع باش غتجيني ديك القلبية او تجيني ال V ونهبط مع الجلابه ان شاء الله. اذا هنا البنات هانتوما كتشوفوا انا كنت تقربت نكمل في الصراحة. هي الحاجة اللي غنقول لكم هي انكم كتخدموا شوية هنا وشوية هنايا باش كتمشي لكم الخدمة مقاده، يعني كتخدموا واحد شوية جوج خيوط ولا ثلاثة، وكتمشيو ثاني جوج خيوط ولا ثلاثة وانتم غاديين. هانتوما كتشوفوا هنا ها هو كملت هنا، كنت كملت هنا، خدمت كملت هنايا، انا غادي نعاود ثاني نبدا عاوتاني من هاد الجهة. وهنا راه خدمتو على شي ثلاثة المراحل، يعني شوية هكا ورجعت شوية هنا، شوية هكا ورجعت شوية هنا، وهذا هو الاخراني كنبقى هكا كنكمل باش كتجيني مقاده وما كيبقاش ليا ال décalage في الثوب لتحت، يعني ما كي décalage ليا، كتبقى غادا ليا الخدمة مقاده وفينيه. حاجة اخرى بالنسبة لنا غادي نوريها لكم هنا البنات، défaut في الفصاله، ماشي هو défaut mais ما خاص الواحد يتفاداه. انا غادي نوري لكم ان شاء الله باش تاخذوا منه الحيطة والحذر. ما قلت لكم البنات بان هاد الجلابه هذه ماشي انا اللي فصلتها، هاد الجلابه اللي رديتو البال راه جايين فيها هاد الخطيطات هادو اللي هنايا بالذهبي، ماشي الذهبي بالفضي، وكاينه واحد l'espace اللي كاينه هنا simple في الثوب. دابا ملي كنجيو نفصلوا الضوفات فهاد الثوب هذا كان غادي جهة فيها هاد الخطوطه اللي مسلكين، والجهة الاخرى هذه غادا فيها هنايا. فباش يجيوكم قادين البنات خاصكم في الفصاله اما تختاروا هاد اللي جا فيه الخطوطه تقادوا مع هذا، يعني غتقطعوا شوية من هذا باش تجيبوه بحال هكا، كان عليه يجي بحال ما هكا، يكون هكا في الفصاله باش يكون بحال هذا بحال هذا. اما غادي تتفاداو هذا غتحيدوه وتجيبوا هذا مع هذا وعاد تفصلوا. بالنسبة للاخت لان يلا كتقرا الفصاله هذا العام فهي ما عرفتش، ولكن ماشي مشكل، هي ما معيقاش يعني ما جاتش معيقه، ولكن الا بغيتو يجيكم بحال هنا بحال هنا الطريقة اللي غديروها البنات، يعني اما كتختاروا هاد اللي كيكون خاوي، اما هذا اللي كيكون مسلك، كتجيبوا واحد عند واحد وغيطيح لكم واحد شوية من الثوب كتحيدوه ماشي مشكل، ولا كديروا السورجي وكتجيكم pièce مزيان. اذا البنات هنا جينا للخدمة، نتوما الخدمة سهلة. دابا ضربت غرزه هنايا كنجي للثوب وما كنهش بزاف البنات، راني دايرة هاد البرايم دايرة على جوج شعرات، هو كتجيو للثوب كنهز غير شوية باش كتجي الخدمة زوينة. صافي البنات، ونرجع ثاني لهنا ما بين العقيقة والعقيقه، هاد الخيط اللي راكبه فيه ما بين العقيقة والعقيقه كنضرب واحد الغرزه. ساهله الخدمة ودغيا كتطلع. ها نرجع ثاني الفوق كنضرب شوية في الثوب ونرجع نجي مباشرة ما بين العقيقة والعقيقه، يعني ما كنقش، كنضرب ما بين العقيقة والعقيقه. ها هي كاين عقيقة هنا عقيقة هنا، هاد الخويط هذا اللي شاده فيه المرمى كنعاود نضرب فيه وكنبقى غادا بالخدمة ديالي. يعني ساهله الخدمة، ما فيهاش الا عرفتوا كيفاش انكم تخدموا راه كتجيكم خدمة نقية وخدمه مفينيه، كتجي الجلابه زوينة. نتمنى ان هاد الطريقة هذه تعجبكم وتطبقوها، راه كتجي ساهله. غادي نكمل باش ما يجيش الفيديو طويل، غادي نكمل حتى نوصل لهنا ملي نبغي نقطع ونرجع معكم ان شاء الله. هنا البنات هانتوما انا كملت هنا خدمة، نتوما كتشوفوها هي مسرحه بلا بريصه بلا حتى شي حاجة، جات مسرحه جات مزيانه جات مقاده. هذا هو اللي كنت قلت لكم هنايا، ها هي هاد الفتحة ديال العنق، ها هي حتى هي مفينيه من هنايا. اذا وصلنا لهنا، وصلنا هنا شنو غنديرو هنا البنات؟ غادي نقلبوا الثوب، نقلب الثوب ونرجع نوريكم ان شاء الله شنو غندير. هنا البنات هانتوما هذا هو الكفة ديال الثوب، ها هويا. واحد المسالة بغيت نوصيكم عليها البنات، هي انكم هاد la lisière اللي كتكون في الثوب ما عمركم تحيدوها، هي اللي كتبقى شاده لكم العبار. الا كان شي ثوب غليظ كاع بزاف وغادي تبقى مديرونجياكم، اما هكا ملي كيكون الثوب رقيق راه ماشي مشكلة، لان ها نتوما كتشوفوا، شوفوا هنا غادي متموج، لان فاش حيدنا la lisière اللي كيكون يدير السورجي خصو يكون حريفي، الا ما كانش حريفي فكيدخل في جهة ويخرج في الجهة الاخرى، كيبقى غادي هكا كيلعب بداك الموس اللي كيقطع. فانتما كتشوفوا ها هي هنايا، يقدر يمشي لكم من العبار، يقدر يتضرب لكم الثوب. نتمنى انكم تشوفوا لان كحل ما باينش مزيان. اذا غادي نقلب على شي حاجة اللي تكون لونها ابيض ولا هذا باش نوريكم هاد التموجات اللي كاينين هنايا. اذا هنا من بعد ما سالينا وقفنا هنا في هاد البلاصة وهاد البلاصة، اذا شنو غنديرو؟ غنجيو لهنا المقابل، ها هو هنايا البنات اللي ما عرفاتش دير مسطرة بحال ما هكايا باش غتمشي معاها قاده، ها هي، واللي كتعرف راه غير بيديها هكايا غادي تراسيها غير بيديها هكا، ولا بلاش ما تراسيها بيديها، يعني غتشد المقص وغادي تضرب الثوب. هاد الطباشير هو ديال الفصاله راه كيتحيد. اذا هنا مع هادي يعني مع اخر غرزه غادي تمشيو غتخرجوا لهيه. صافي البنات، اذا غادي نقطع هنايا بسم الله. اذا هنا البنات غادي تقطعوا هاد البلاصة على هاد الحرف هذا بسم الله. حذار البنات لا تضربوا الثوب التحتاني، كتمشيو بشوية غير بالراس ديال المقص. كنقول هاد المقوصه هادو راه كيكونوا زوينين البنات، هما كيكونوا زوينين البنات هادو، كيكونوا مقمقمين من هنا وماضيين. اذا انا ضربت هاد البلاصة، هاد المسافة اللي عندي هنا حتى. حتى لهاد الغرزه، اخر غرزه، هاد الغرزه اللي عندي هنا في القنت، في هاد القنيته هادي، شفتوها هاد القنيته هادي. علاش؟ باش غادي ندورو الثوب. غادي نوريكم غير في جهة واحدة وغادي نرجع نوريكم حتى الجهة الاخرى الا شفت هذه ما واضحاش. كانت واضحة راه صافي. اذا غادي نقلبو هكايا هاد الجهة اللي هادي، ها هي هادي اللي قطعنا، غندورها بحال ما هكايا. غادي نوريها لكم هاد باش نقلب هادي، غتمشي بحال ما هكا مايلة. شفتوا البنات؟ غادي نميلها هكا. كنتمنى يبان لكم لان الثوب كحل، كيبقى عندنا واحد هكا وهذا كيمشي هكا، كنميلوه بحال ما هكايا. شفتوا؟ انا دابا غادي نقلبها هنا باش تبان لكم، غتكون بحال ما هكا البنات. ها هي غتجي هنا، غادي ندورها هكا، غادي نتلتها. شفتوا البنات؟ ها هي غادي نتلتها باش نجيب هذه هنا، وهذه حتى هي غادي نقطعها ونجيبها للجهة الاخرى. انا غادي نخيطهم ونرجع نوريهم لكم ان شاء الله. ندير هنا البنات، غادي نقطع هاد من هنايا هاد المسافة لحد هاد الحرف هادي ديال هاد الغرزه هادي اللي عندي. اذا شوية عليكم البنات باش ما تضربوش الثوب التحتاني، ضربوه غير بالراس ديال المقص، المقص يكون ماضي يعني ما ندخلش فيه كامل باش نمشي حتى نوصل عند هذيك الغريزة الاخرى. هاي شفتوا البنات حتى الغريزة الاخرى. اذا كما سبق قلت لكم، اذا غادي نحيدو هذا الخيط هذا اللي كنا شادين به، هذا غادي يتسلس بحال ما هكا. ها هذا هو اللي غندورو هنايا، هذا غيبقى هكا وهذا غيدور مع هاد الحرف هذا. اذا غندور هذا وهذا، نشدهم بالخيط ونرجع معكم ان شاء الله. اذا البنات من بعد ما خيطت، هانتوما هتشوفوا هذا هوايا، شفتوا دورت هاد المثلث هكا، هانتوما هذا كان غادي هكا، دورت هذا باش غيدور لهاد الجهة. اذا هانتوما البنات دابا هانتوما هذا هو غيعطيني الطوع اللي هنا غيدور، هذا حتى هو غادي ندورو هكا بالخدمة. وهذا الشيء اللي غيشيط ليا البنات هنا، نتمنى ان تشوفوا. من غنكمل هذا الشيء اللي غيشيط ليا هنا، هذاك هو السنتيم اللي غنتنيو هنا اللي خلاتو مولاتو على قبل باش نديرو الملاقيه، يعني داك السنتيم ولا سنتيم ونص ولا كل واحد شحال كيخلي، اللي كيخلي جوج. المهم انا ما عرفتش شحال خلات، ولكن غيبان ليا من هنا شحال خلات. يعني ملي غنضرب هذه هي بالملاقيه وهذه هي بالملاقيه، غنوصل هنا هادشي اللي شاط ليا هو اللي غنتنيه بحال ما هكا غتجي الخدمة. فالبنات هكا غتجي الخدمة بحال ما هكا، وغادي نهبط من هنا بالملاقي. لانني غادي نبدا هنا معكم الخدمة، بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليها بالنسبة اللي ما عرفوش. اما هي راه ساهله، نفس الملاقي اللي درنا هنا غندورو بها هنا. هنا البنات كنت غادا هنا هاد الخيط اللي عندي هنايا غادي نكمل به لان باقي عندي، ولكن هاد الضفيره اللي كنا ضفرنا هنايا، هادي اللي كنا ضفرنا هنايا وهادي راه ما خصهاش تبان البنات، يعني ما خصهاش تكون باينة هكا في الخدمة. اذا خصنا نخدمو من هنا في هاد الخيوطه اللي عندنا هنايا باش هادي تدخل لداخل، بحال غتجي الخدمة هكا غتجي فوق من هادي، هي غتجي مدرقه. صافي البنات، هنا جمعت هاد الجهة وجمعت هاد الجهة، يعني نفس الطريقة اللي كنت وريتكم، غير هو هذيك الضفيره اللي كانت قلت لكم راه ما تنخدمهاش، يعني لان غتبقى مخسره الخدمة. قلت لكم كتنيوها واحد شوية غير لتحت كما غنديروا لهنايا. بلاتي غادي نوريكم هنا غادي يبان، ها هي كما هنا. هنا راه وصلت هنا، خليت هاد شوية باش غنتنيه بحال ما هكا، غنتنيه هكا، وهذا هو اللي غادي نخدم عليه باش غنفيني الخدمة وتجي الخدمة مقاده، حيت ما يمكنش نخلي هادي وغادي نخدم غتبقى باينة. نفس الشيء اللي كاين هنا كاين هنا. دابا ملي وصلت لهاد الراس وهاد الراس هنايا، يعني القنيته ها هي. دابا اشنو خصني ندير؟ دابا الخيط ما بقى عندنا ما نديرو به، الخيط هذا اللي كنا شادين به مثل ما عندنا ما نديرو. اذا خصنا، انا غادي نوريكم شنو غنديرو هنايا. خصنا نرجعو هادي بحال ما هكا، هاي غنثنيو السنتيم اللي كانت مخلياه مولات الجلابه اللي فصلات، ها هي هاد السنتيم ها هويا، هذا هو اللي غنثنيو هكا باش غادي نهبطو مع الملاقي. كان غادي ناخذ واحد، ها هي هنايا، اذا كنتني هنا راه عندي هاد الخطوطه هادو اللي هابطين بالسقلي، هما اللي كيعطوني العبار. اش غادي نجي للجهة الاخرى، ها هي حتى هي، ها هي كانتني هذاك السنتيم. البنات la lisière كون كانت هاد تبقى شاده لينا العبار، يعني هذيك la lisière كتنفعنا لانها ما كتكونش محسوبة في الفصاله، كنبقاو شادين فيها العبار. ولكن هنا مهم عندنا هاد الخطوطه هادو اللي عندنا في الثوب عاونونا باش نمشيو مع الخدمة مقاده. كون ما كانوش هاد الخطوط راه غنديرو السنتيم وغنحسبو. هنا البنات هذه هي الهبطه ديال الجلابه، وهاد الملاقيه هذه درت ديال غرزه وحده بالعقيق حتى الجناب، يعني الملاقيه ديال الجناب او الكتاف، وهذا درتها بنفس الملاقيه. الطريقة راه سهلة وفايت وسبق درت الملاقيه ديال غرزه وحده في القناة. بالنسبة للبنات اللي ما عمرهم ما شافوها او ما عرفوش، ان شاء الله راه نخلي لكم شي فيديو اخر لان هذا جا طويل نشرح لكم الطريقة، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى درس قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.